بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوان مرحبا بكم في سلسلة الفورماسيون إلكتروميكانيك سيستم أوتوماتيزي. دونك من بعد ما سالينا الموديل إلكترونيك دو بويسونس، دابا غادي نباشرو في الموديل إلكترونيك دو بويسونس. من بعد ما سالينا الموديل سيمي كوندكتور دابا غادي نبداو في الموديل إلكترونيك دو بويسونس، وهذا الموديل هو اللي طالب بزاف، كلشي تيقول صعيب وهذا. ملي كنوعدكم اللي تبع هاد الفيديو ساهل غادي يولي ساهل، دونك اللي كيقول ما اصعبه غيسالي هاد الفيديوهات غادي يولي ما اسهله. دونك كيف ما عارفين الطريقه ديال الشرح راه كانت بسيطه بزاف والمعلومه كتوصل 100%. دونك حاولوا تتبعوا معايا هاد الفيديوهات، غادي نخدموا جميع التمارين الكترونيك دو بويسونس، راه رسلهم لي واحد الاخ، وان شاء الله كلشي غادي يكون واضح. غادي نتعرفوا بكاع لي كومبوزون اللي كاينين في هذا الموديل هذا، بحال التيرستور، الترياك، الدياك، الاي جي تي، كلشي درت عليه تمارين ودرت عليه مجموعه ديال المعلومات، وغادي نبسطوهم بواحد الطريقه اللي هي سهله. وداك التمارين كاملين تيكونوا صعاب في ليكزامان فان دو باساج ولا اكزامان فان دو موديل، كلشي دابا غادي نخدموهم، كلشي غادي يولي يجيكم ساهل ان شاء الله. دونك بالنسبه اول كومبوزون غنبداو به في هاد ليكترون دو بويسونس هو التيرستور. التيرستور اللي يدير مشكل بزاف ديال الطلبه ما فاهمينوش شنو هو هاد التيرستور. التيرستور راه بحالو بحال الديود باش كيخدم ليا. اولا شنو هو الديود واحد كومبوزون الكترونيك كي بيرمي لو باساج لو كورون الكتريك دون ان سول سونس، ياك؟ وشنو عنده الكاثود وعنده الانود. شنو كيدير لينا هاد الديود؟ كيدير لينا الرودريسمون، كيدوز لينا غير لالتيرنونس بوزيتيف، لالتيرنونس نيجاتيف كيبلوكيها. دونك التيرستور سي لو ميم، حتى هو عنده الانود وحتى هو عنده الكاثود. فوالا، دونك هذا هو التيرستور، حتى هو عنده الانود وحتى هو عنده الكاثود. وشنو كيدير لينا حتى هو كيدير لينا الرودريسمون، وكيدوز لالتيرنونس بوزيتيف كيدوزها والالتيرنونس نيجاتيف كيبلوكيها. فوالا، مي شنو هو الاختلاف ما بين التيرستور وما بين الديود؟ فوالا، دونك هذا هو السؤال الوجيه، وهنا فين غادي ندور نقطه انطلاقه الكترونيك دو بويسونس. الاختلاف كاين في هاد الكاشيت. بالنسبه للتيرستور باش يخدم ليا خاصني واحد دو كونديسيون. الاول الطونسيون دو سي بحال الديود، يا اما 0.6 يا اما 0.7. ما يخدمش ليا حتى كنعطي واحد الطونسيون دو سي ديالو باش كيتامورتا هاد التيرستور. شنو هو الشرط الثاني؟ الشرط الثاني هو خاص واحد لامبيلسيون بار كاشيت. دونك واخا كنعطي واحد الطونسيون دو سي ديال 0.6 ولا 0.7 كيبقى ليا التيرستور مبلوكي، امتى كيتامورتا؟ حتى كنعطي واحد الكورون ديال الكاشيت، واحد الامبيلسيون في هاد الكورون ديال الكاشيت عاد كيتامورتا ليا التيرستور. صافي دا كيخدم ليا كيولي خدم. الا ما كانوش هاد دو كونديسيون كيكون ليطري التيرستور كتبقى ليا بلوكي. دونك لو كونديسيون خاص تكون في اكا سيبيريور ا 0.6 ولا 0.7. وبالنسبه للكورون ديال الكاشيت خاص يكون سيبيريور الكورون ديال المانتيان. دونك هاد التيرستور حتى هو عنده واحد الكورون ديال المانتيان، خاص هاد لامبيلسيون اللي نعطيوها ليه تكون كبر منه. الا كانت الكورون هاد لامبيلسيون اللي غادي نعطيو في هاد الكاشيت، الكورون اللي نعطيو في هاد الكاشيت صغير من الكورون ديال المانتيان ديالو، كيبقى ليه التيرستور بلوكي. واضح؟ دونك هو عنده دو كونديسيون غادي نخدموهم مزيان في التمارين باش نعقلوا ليهم. دونك شنو هو التيرستور؟ التيرستور سي ان كومبوزون الكترونيك كيدير لينا الرودريسمون كوموندي. دونك بالنسبه للديود كيدير لنا رودريسمون سامبل، هذا كيدير لنا رودريسمون كوموندي، حتى هو كيدوز لالتيرنونس. مما كيدوزها لينا حتى كنتحكموا فيه هنا، حتى كنعطيو واحد لامبيسيون. الا ما عطيناش لامبيسيون ما غاديش يخدم لينا. واضح؟ دونك كيفاش ندخلو السينيال ديالو حتى هو. فوالا، دونك بالنسبه للسينيال الالتيرناتيف دائما تيكون عندي سينوسويدال. هذا السينيال هو السينيال ديال السورتي ديال جينيراتور التيرناتيف. مزيان، قلنا هو الا عطينا الطونسيون من الانود الكاثود غتكون هذه الالتيرنونس بوزيتيف. يعني واخا كنعطيه هذيك الالتيرنونس بوزيتيف قلنا هو كيبقى بلوكي حتى كنعطي ديك لامبيلسيون. اين فوا كنعطيك لامبيلسيون بار كاشيت عاد كيتامورتي ليا التيرستور. هنايا الا عطيتو الطونسيون من الكاثود الانود كيكون نيجاتيف، ما كيدوش ليا. من الانود الكاثود كيدوز، ولكن ما كيدوش حتى كنعطي لامبيلسيون عاد كيدوز. دونك هادي كتسمى تيتا ولا كيتسمى الفا، هي لونغول دامورساج. هادشي غنشوفو مزيان في ليكزيرسيس باش تفهمو. دونك لونغول دامورساج هي هادي، كتبقى حتى كنعطيو واحد لامبيسيون بار كاشيت عاد كيتامورتي ليا التيرستور. دونك دابا فهمنا شنو هو التيرستور، فهمنا البرينسيپ دو فونكسيونمون ديالو، فهمنا لو رول ديالو في السيركو، هو انه كيدير لنا لالتيرنونس
وكدينا رودريسمون كوموندي. دابا غادي نباشروا ليكزيرسيس ان شاء الله هما اللي فيهم مشاكل بزاف، غادي نوضحوهم ونشوفوا كيفاش كنحسبوا لونغول دامورساج، كيفاش كنحسبوا لو طون ديال التيريستور، لي كورون، لي طونسيون، لي ديفيرون غروندور. غادي نحاول نتمكنوا من هادشي مزيان وما يبقى فيه حتى مشكل ان شاء الله. دونك غادي نتعرفوا على السيركوي. عندنا دي جينيراتور التيرناتيف كيخرج لي واحد السينيال سينوسويدال. هنا عندي واحد ريزيستونس ار سي، هنا ريزيستونس ار جي، هنا عندي واحد ديود في اف طونسيون ديالو من الانود الكاثود. هنايا عندي واحد تيريستور. دونك هاد في جي تي هي لا طونسيون اونتر كاشيت اي كاثود. فوالا دونك هادشي اللي كاين. وهنا انتيريكتور اوفير. بالنسبه هنا طونسيون التيرناتيف عندنا 220 غاسين 2 سينوس 100 فو بي فو تي. RG égale 10 kΩ, RC égale 120 ohms, VGT égale 0,7 volts, IGT égale 10 000 ampères. VF égale 0,6 volts, tension directe de la diode. VF fois tension directe de la diode. Calculer, on les questions, la puissance dissipée par la résistance de gâchette RG. La puissance de la résistance RG. RG. بالنسبة كيسيون 2 قالك لو طون اي لونغل دامورساج تيريستور. شنو هو لو طون باش كيتامورسا تيريستور وشنو هو لونغل دامورساج تيريستور؟ واضح. بالنسبة لكيسيون 3 لو كورون ماكسيمال كو دوا بوفوار سيبورتي لو غاشيت، يعني شحال الكورون ماكسيمال اللي غادي يقدر يسيبورتي الغاشيت. هاد الغاشيت شحال الكورون ماكسيمال. دونك الاسئله راه واضحين. نبداو في لا سوليسيون. بالنسبة لا كيسيون 1 قالك لا بويسونس ديسيبي بار لا ريزيستونس دو غاشيت. حنا كنعرف بان البويسونس ايكال كو ايكال طونسيون فوا لو كورون ou bien tension carré sur R ou bien la résistance fois le courant carré. اللي بغيتي دير هادي راه بغيتي دير هادي، بغيتي دير هادي، بغيتي دير هادي. واحد المعلومه نقولها لكم وعقلوا عليها مزيان. من كيكون عندنا الجينيراتور التيرناتيف اش من طونسيون ولا اش من كورون كنخدموا به؟ واش كنخدموا بطونسيون افيكاس ولا طونسيون ماكسيمال؟ وفي الكورون واش كنخدموا بكورون ماكسيمال ولا كورون افيكاس؟ دونك هادي عقلوا عليها مزيان. فيما تيكون عندنا جينيراتور التيرناتيف دائما كيخرج لينا الافيكاس. هادي شدوها وعقلوا عليها مزيان. من كيكون عندنا جينيراتور التيرناتيف كيخرج لينا الافيكاس سواء الكورون سواء طونسيون. واضح؟ تري بيان. بالنسبه دابا الطونسيون افيكاس ار جي ها هي عندنا مزيان. بالنسبه للافيكاس ما عندناش. هنايا نجي نخدمو بهاد رولاسيون ار عندنا افيكاس كاين من نجبدوها. دابا غادي نخدمو بهاد رولاسيون هادي بي ايكال يو افيكاس كاري سور ار. حنا عاطينا طونسيون كيساوي 122 اللي هي افيكاس فوا غاسين 2 هذيك تسمى اي ماكس، يعني طونسيون ماكسيمال هو طونسيون افيكاس فوا غاسين 2، يعني هذه كامله كتسمى طونسيون ماكسيمال، وهاد 220 كتسمى طونسيون افيكاس. واضح؟ دونك شحال طونسيون افيكاس هي 220 كاري سور ار اللي هي 10 كيلو، اللي هي 10 في 10 أس 3 اللي كتساوي ليا 10 أس 4. دونك غندير الكالكول 220 كاري سور 10 à la puissance 4 égale quoi? Égale 4,84 watts. Unité de la puissance هي الوات. فهم السؤال الأول؟ فهم. لخاطش هو قالك calcule la puissance dissipée par la résistance ديال الكاشيت RG. دونك حنا درنا ليهم هنا ريزيستونس RG اللي هي لا فالور ديالها 10 كيلو. فهمها. ندوزو للكيسيون الثاني. الكيسيون الثاني هو اللي كيسيبو فيه مشكل. قالك لو طون اي لونغل دامورساج ديال التيريستور. ركزوا معايا مزيان. كيفاش غادي نجبد لو طون ديال التيريستور؟ حنا عندنا او اس، غندير هاد المايل هذا ونشوف شنو غادي يعطيني. عندي او اس اش كيساوي؟ كيساوي ليا هادي اللي هي ار جي اي جي طونسيون اي ايكال ار فوا اي الوادون كيساوي ار جي اي جي زائد في اف زائد في جي تي. يعني هاد طونسيون او اس كيساوي هاد طونسيون في جي تي زائد هاد طونسيون في اف زائد هاد طونسيون اي ار جي او بيان ار جي اي جي، حقاش لا طونسيون كيساوي لا ريزيستونس فوا لو كورون الوادون. تري بيان. او اس شنو عندنا كتساوي؟ او اس كتساوي 220 راسين 2 سينيس 100 فوا بي فوا تي ار جي اي جي.
شحال كتساوي ار جي؟ قلنا هي 10 أس 4. تخي بيان. وشحال كتساوي اي جي؟ هي 10 في 10 أس ناقص 3. شحال كتساوي؟ اللي هي 10 أس ناقص 2. غادي نديرو واحد الكالكيل. ار جي قلنا هي 10 كيلو، هي 10 في 10 أس 3. ولو كورون شحال كيساوي؟ 10 في 10 أس ناقص 3. 10 في 10 أس ناقص 3 كتساوي ليا 100 زائد في اف فين كتساوي 0.6 زائد في جي تي 0.7. هاك يعني عندي 220 غاسين 2 سينيس 100 فوا بي فوا تي كيساوي لي إلا جمعت هادو كاملين غتعطيني 101.3. إذا سينيس ديال 100 فوا بي فوا تي اش كيساوي؟ كيساوي 101.3 sur 220 غاسين 2. تري بيان. دونك انا باغي نخرج هادشي كامل. 100 فوا بي فوا تي كتساوي سينيس موان 1 ديال 101.3 sur 220 غاسين 2. إذا تي اللي كنقلب عليها اش كتساوي؟ كتساوي سين موان 1 ديال 101.3 sur 220 غاسين 2 sur 100 فوا بي. إذا دابا لقيت رولاسيون باش نخرج لو طون. أنا غندير بعدا سينوس موان 1 ديال 101.3 sur 220 غاسين 2 كتساوي ليا 19 على 100 فوا بي. إذا لو طون كيساوي ليا 0.59 اللي هي 1 ميلي سكوند. واضح؟ تري بيان. لقيت لو طون. واش فهمتو كيفاش لقيتو ولا مفهمتوش؟ غادي نعاود. عندي او اس كيساوي 120 غاسين 2 سينوس 100 بي فوا تي. او اس كيساوي هادي كاينه في لي دوني. هنايا درت غير الواد مايل. عندنا ار جي اي جي زائد في اف زائد في جي تي. بالنسبه ار جي اي جي لقيتها 100 في اف 0.6 و في جي تي 0.7. درت لا سوماسيون ديالهم لقيتهم 101.3. دونك سينيس كيساوي 101.3 على 220 غاسين 2. دونك الا كان هنايا اللي ما فهمناش، الا عندي سينوس ديال ا كيساوي بي، اذا ا راه هو سين موان زان ديال بي. هادشي اللي درت هنايا باش لقيت تي. دابا غادي نشوفو لونغول دامورساج. او اس شنو كتساوي؟ او اس كتساوي 220 غاسين 2 سينيس 100 فوا بي فوا تي. دونك انا غادي هاد السؤال هذا بالضبط كان طرحته لي واحد الاخت ربما سميتها اميمه من كازا، قلت لي كيفاش كنحسبوا لونغول دامورساج. دونك نتابع هنايا راه غادي تستافدي مزيان. او اس كتساوي 120 غاسين 2 سينوس 100 بي تي، او بيان او اس ايغال 220 غاسين 2 سينيس ديال الفا. صافي داكشي اللي كيكون ديال سين ما بين القوسين ديال السينوس راه هو الفا، يعني الفا كتساوي ليا 100 بي تي، ولا الفا كتساوي اوميغا تي. شنو هي اوميغا؟ راه هي 100 فوا بي. دونك هادشي كامل كيكون ما بين القوسين راه هو لونغل. تري بيان. دابا غنحاولوا نديروا هذاك الميل. حنا لقينا او اس اش كتساوي؟ كتساوي ار جي اي جي زائد في اف زائد في جي تي. تري بيان. او اس شنو كتساوي؟ او اس كتساوي 220 غاسين 2 سينيس ديال الفا. هنايا هادشي كامل شحال لقينا كيساوي؟ هو 101.3. إذا سينيس ديال الفا كيساوي 101.3 سيغ 220 غاسين 2. شحال كيساوي؟ 101.3 سيغ 220 غاسين 2 كيساوي 0.32. إذا الفا كتساوي سينيس موان 1 ديال 0.32. Sinus moins 1, 0,32 égale quoi? Égale 18,66. 18,66 degrés. Donc l'angle d'amorçage qui خرج لينا بالدوغري. واضح؟ l'angle هي الزاوية.
الزاويه كتخرج لنا بالدوغري ماشي بالراديان، بالدوغري. واضح؟ تري بيان. دونك عرفنا كيفاش كنخرجو لو طون، عرفنا كيفاش كنخرجو لونغول دامونساج، تمكنا من هادشي. نشوفو لا كيسيون 3. كيسيون 3 قالك لو كورون ماكسيمال كو دوا بوفوار سيبورتي لا كاشيت. انا شحال الكورون ماكسيمال اللي غادي يقدر يسيبورتي لا كاشيت. مزيان، غنشوفو هاد المايل. عندنا او اس اش كيساوي؟ كيساوي ار جي اي جي زائد في جي تي زائد في اف. مزيان. السؤال اش قالك؟ قالك لو كورون ماكسيمال، اذا حنا كنقلبو على الكورون، اذا اي جي اش كيساوي؟ كيساوي او اس موان في جي تي بلس في اف سور ار جي. دونك هاد اي جي ماكسيمال باش تكون عندي هادي كبيره خاص تكون عندي هادي صغيره. واضح؟ تري بيان. وباش تكون عندي هادي كبيره خاص هادي تكون كبيره. دونك باش تكون عندي هادي كامله كبيره خاصنا ناخدو هادي اكبر قيمه اللي هي ماكسيمال. هادو اس ماكس شحال كتساوي؟ هادو 120 غاسين 2 ناقص هادشي. الا نقصنا منها هادو 1.3 حقاش هادي كتساوي 1 وهادي 0.0 وحده 0.7 وحده 0.6. الا جمعناهم وسطينا 1.3. دونك هاديك 220 غاسين 2 الا نقصنا منها 1.3 غتنقص شويه. حنا بغينا الطونسيون ماكسيمال، اذا ما غادي نقصو منها والو، هادي غادي نحيدوها. غتبقى عندي 220 غاسين 2 على ار جي اللي هي 220 غاسين 2 سور ار جي ايكال كوا اللي هي 10 في 10 أس 3 اللي هي 10 أس 4. ندير الكالكيل وغنشوفها اي جي شحال غتخرج ليا الطونسيون ماكسيمال. عندنا 220 fois racine 2 sur 10 à la puissance 4 égale quoi? Égale 31,11 milliampères. Ça veut dire 0,031 ampères. واضح؟ دونك هذا هو الطونسيون ماكسيمال اللي غادي يقدر يسيبورتي لا كاشيت. الا عطيتو كبر من هذا الكورون هذا التيرستور غادي يوقع ليه شي مشكل، يقدر يتحرك حقاش عطيتو واحد الكورون فوق الجهد ديالو. إذن هذا هو لو كورون ماكسيمال. دونك وصلنا للنهايه ديال التمرين، وكنتمنى تكونوا استفدتوا مزيان، وهذه غير البدايه ومازال كيف تيقولوا. دونك كنتمنى تكون وصلتكم شويه الفكره، وبدينا كنستوعبوا شويه شنو هو التيرستور وشنو هو ليكزيرسيس ديال بويسونس، كيفاش كيتحسب لونغول، كيفاش كيتحسب لو طون، وكيفاش كنديروا الواد مايل. دونك هاد الامور نتمنى تبدا توضح وغادي تزيد توضح اكثر في التمارين اللي جايين. دونك كنتمنى لكم التوفيق والله يوفق الجميع، واللي شاف هذاك بالامتحان نتمنى ليه التوفيق ويركز مزيان ان شاء الله راهم يكون الخير. الله يوفق الجميع، ونتوقف عند الحديث لكم فيما بعد، ولذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.